كيف ما شفتوا داك النهار حيدت الابيض وجاتني الجمعة باقية بعيدة شي شوية. صافي غير وقف باش نقطع اللقطة وصافي، ما تكونش فيها الهضرة. صافي كمل. كيف ما شفتوا ديك المرة زولت البيض هذه شي يومين، زولتو نهار الثلاث، زولتو نهار الثلاث والاربع مشيت عند يوسف ولدي انا وعبد الوهاب ولدي زرناه. والخميس قلت انا مني صابحه الجمعة صافي حتى الجمعة ان شاء الله وندير واحد القصيعه ديال سكسو لوجه الله في سبيل الله، الله يقبلها مني ومنكم ومن جميع المسلمين يا ربي. وهادشي اللي كاين. عريساتي الله يخلينا ويخلي لكم وليداتكم. عريساتي راهم كي يطيبوا سكسو وعدو بلا ما قلت انا دخلت ضربتها بواحد التدويشه نتوما الله الخير، دوشت خففت عليا عظيماتي بدلت حويجاتي وراني جالسة كنسايرهم ويوجدوا الغدا. الله يرضي عليهم جميعا. وانا عندي بحال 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 هادي بحال هادي بحال الكبير بحال الصغير، اللهم لك الحمد. مادام هما واخدين وليداتنا والنساب عاود واخدين بنياتنا، بحال النساب بحال العرايس بحال وليداتنا بحال بنيتاتنا، كلشي بحال بحال. صبعانك ما فيهم ما تعزلي، واخا حتى هاد الصغيور هذا الا حيدتيه راه واحد النقص كبير في الذات. اللهم ما نقصو حتى شي واحد، كلشي مرحبا وكلشي عزيز، واللي دار الخير يلقاه واللي دار الشر يلقاه. وهذا الشيء ما نقولو. لا صريخ لا مثلنا بهم إذا كانوا عنها معرضين. ربنا عليك يا ربي. ها البنات المعالق وجيت عاوطوه وقبلوا على ميمه. الله يجعل كلشي لله في سبيل الله. لا اله الا الله.